كي تسبني، سبيت لي امي نسب لك امك، كما تدين تدين. حتى في القانون نقول له خويا، القانون شو يقول لك؟ انا في السويد يقول لك انا اعطاك بونيا رجع بونيا، هكا هو قانون في السويد. يقول لك اعطاك بونيا رجع بونيا، stop. بزق عليك بزق عليك، فهمتني صاحبي؟ مش تسب لي انت امي سب، لكن غير امي، اي انسان يغير على امه، فهمني صاحبي؟ سبوني نسب، عندي سب، ساعات نسب في حالة برك نسب. انسان سب لي قيس سعيد نسبك، سب تونس نسبك، نلقاك تحكي على مرأة تونسية نسبك بالسيف علي، فاهمني؟ سبني نسبك، ما تسبنيش ما نسبكش. اما مادام انا انسان حال live نعمل في جو، تجي انت تستفزني وتسب لي والديا، ما تبيعش نسبك، ما تبيعش نسبك، هذا مانيش لي واحد، فاهمني؟ c'est ça la vie. يعرفوا، هما يعرفوا بالعبد نظيف من المسخ. أساسي محتاج.